DZ هذا وين عمرنا l'essence، رانا في حاسي زهانه، كاينه زهانه تاع وهران وهذه من تاع ومنا من جهة تلمسان حاسي زهانه. نسلموا على ناس تلمسان، ناس الهمه والشان. لا هذا هنا تابع بلعباس. هذه تابع بلعباس، ال village الاول هو تاع بلباديس. بلباديس، وبلباديس تكمل بلعباس. La frontière. حاسي زهانه، نسلموا على ناس حاسي village زهانه. كبير هذا، village قديم هذا وقت وقت النصارى. مسكين تاع OK. شوف. حسب. حاسي زهانه. للبيع 600 mètres carrés لا بغيت تشريها، تاع فيها القوم. شوف فيها القوم. القوم كبيرة 600. مبنيين بالحجره وبالقرمود. واه. الداخل. برد الحال. تلقاهم باردين. Oui climatiseur. غير الصباح كنا نهضروا على واحد السيد، كنا نهضروا عليها الصباح انا واحد السيد. انا قال حنا كبرنا قلت بال climatiseur. لا بكري ما كبرناش بال climatiseur حنا. بال climatiseur. حنا كانت الشيبانيه ولا جداتي كانت غير تبرد غير بالماء. الماء ودير مطرح غير داك الرقيق مغني. مطرح داك الرقيق. كانت الحية même الديار كانوا ثاني بالحجره. بالحجره voilà هذه voilà. كان ال plafond عالي. الشا. معايا. الشا. وقرمود. béton. béton ولا béton. شو سكاني تاع بكري؟ شوف. ما شاء الله. واسعين مطرحين. ما كان لا clima لا والو. واش من clima؟ واش من clima صاحبي؟ Climatiseur. واه. نوض مريض. واه. موسيقى الشاطره دايرها لنا ال chanteur. واحد l'option دايرها مليها. La chanson شابه هذه قديمة. Belle époque في هذا الحمام. Imaginez-vous les DZ راكم فتوا الامطار، حاسي زهانه. واه. 40 degrés مع المغني. On dirait pas. On dirait pas. واش حاجة وراه داينا، انا غير غادي هايمين. هاي هايم هايم. ولا لا هايمين ضاربين اللبن، انا ضارب اللبن وضارب الرايب وغاديين. ورانا نقطعوا بالماء. اشرب الماء كلاحت سايق. كلاحت. ولد عمي. اخويا. ايوا هذه. رشقه شابه. والله لا رشقه شابه. الدنيا ما تراهي ريحه المال راك تشوف. واه. ما يطلقوا في الريحة باش يجيبوا المشتريه. المشتريه. الحالة. نوريك هذاك الفيديو تاع السيد برج باديس و même temps نورو لكم هذاك تاع العلف. شفت حوس فيديو تاع الموال هذا. نقص شوية هذاك بن باديس. اصغر شنو يقولوا ما صلوا هذا les DZ هذا. كنت في 10 مليون ما بعينا وكنا نسرعوا على ما نبيعوش، ما كان لا زوالي ما كان لا زوالي دروك، حنا هو الزواولة اللي مكابين. راه ما يدوروا به ناس كلشي واحد اخرين يدوا به شكون عليهم وحنا نباتوا عساسين عليه. ما كان حتى ما كان انا اللي بات فوق ماجور. كان يبات فوق الماجور. راكم باتوا في l'hôtel؟ انا المغني رانا نباتوا في l'hôtel. على 900,000 على 900,000 كالصواري قال لك. تعيط ولا تقعد؟ عيط ولا نتخطى؟ فيديو. كلا رومانيا ولا اوكرانيا قال. 400 320 ساكنهم. بركة راحت من جيتو نتوما وجوه الشر راحت البركة. شوف 94، شوف الهضرة والقمنه. هذه فيديو 94، واللي بغى يتفرج هادو les vidéos يروح la page تاع سيدي بلعباس. هاي live 22. شوف هذه la page تاعي les DZ هذا. شوف هذا، شوف 94 هذه. شوف القمنه كي دايرة، الهضرة كي دايرة تاع المواله. شوف بارك الله فيك. واليوم رايحين نشري ولا رايحين نبيعوا؟ انا نبيعوا، انا نبيعوا. وش اللي السوق تاع اليوم؟ اليوم تحاكموا ولا الحي 94. خير هذاك الوقت. وكان 150 150 وكانوا مواله ثاني. قلوبهم زينة، قلوبهم حنان. نوريكم واحد اخر، اصبر شوف. نوريكم واحد اخر شو يقول لهم. يقول لهم حسدونا حتى في القهوة اللي نشرب في الحليب وحبه كرواسون الصباح، ويجي عندي انا يساومني في sans pitié بعينك تحسب. على بالك هادو المعاوديه. معاوديه وجايين دغليين، تحس ب la façon de parler تاعه، الخزره، كلشي كلشي. هذا اللي يهضر كيما كعرف اللي معاودي. دغلي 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 دغلي. اصبر شنو نوريكم، شنو نوريكم هذا، اصبر يطلع لي connexion، باش طلع لي. قعدوا معنا les DZ. سمعني هادو المعاوديه يديروا كيما هاك. قال لهم هو يحصلوا داك الاخر المول يحصل في المعاودي في الماجوار، تدروا الماجوار. اي يلعبوها وجه الشر. هادو معاوديه، هادو معاوديين هادو. لا قال لك معاوديه يعني يدي الفايدة خير مني انا. بيع انت علاش دير هذه المعاوديه؟ بيع انت بسومه شابه لخوتك وكلش ودي اجر مع امام الله. علاش t'as pas besoin، علاش تجبد على المعاوديه؟ ما تبيعش المعاوديه. واه باش طلع لي connexion. دوك نعاودو نولو كي تعاود تطلع لنا les DZ نوريكم واحد اخر. Les DZ بغيت نوريكم واحد la vidéo دارت un grand buzz. شوف 10000 j'aime، 7200 commentaires، 3400 partages. واه 7000. واه خويا درت un grand buzz. نوريكم نطلع لكم في ديك la vidéo تاع هذاك تاع مول عمي تبون الله يحفظه ويطول في عمره. والحيوية. السيد رئيس الجمهورية. راه الفيديو نمشي هادي. راه غير هنا. قربت les DZ. نور رانا المغني. ها؟ هذه من تحسي بلد ميمون 8. لا هنا سيدي يوسف، هذه طريقة سيدي يوسف. دخل سلوكي. ارواح ارواح. كلح. بالك فيه ولا؟ قالوا هذه la vidéo اللي درتها في العيون شحال partage. La DS 2600 j'aime، 442 partages، 123000 vues تاع العيون. روحت العيون؟ واه في العيون. نوريكم هذاك هذا عجبني الشا قال لهم هذا عجبني هذا، سمعوها. هبلوا والله غير هبلوا هبلتي ولا هبلوا. انا اقول لك بكل صراحة هذا تاع 85 هذا. لا خرجنا ما والو يا اخي، هو سلعتي وانا دراهمي عندي هكذا. هذا 65 ما يزيدش خروف هذا والله العظيم. قالوا لي لا واش كاين؟ لا ما تقوليش ما كاينش قانون. شوف انا نخدم المال عندي بالك واحد 15 سنة نخدم الخروف، اقسم لك بالله انتم الموالاه قسما بالله العظيم غير نهار يديروا في حفر حسابكم مع ربي كيفاش. ما تقوليش انا ما ربي بس علاش تاكلوا الحلوف من صعقتو direct، اقسم لك بالله غتاكلوا الحلوف. لا ربي هكذا والله ما وكلها هذا مع ربي كيفاش راح يدير. ما تقوليش ما نقول حاجة انتم تسرعوا بعد تعطي له شوية فلوس وتقول لك ها والله غالب اخر ما لحقناش، انت قول لك في فلوسكم. هذا خسر لهم هذا. شنو لكم هذاك الدغلي اللي قال لهم على الحليب. ها هو اصلوا. سمعتي ولا لا؟ في المدينة في الشهر يضرب في 6 7 ملايين و5 ملايين و4 ملايين، انا ابغى مليون، عنده l'assurance، عنده l'entretien، تشهد عليه، وانا واش عندي؟ عندك الهويش بيت راقد مع السراق، هو يبات حي ينوض الصباح يضرب الكاس تاع الحليب والكعبة تاع الكاطو، وانا نبات راقد ساعة ما يشبعهاش الكاس. سمعت الهضرة كي دايرة؟ خروف مليون يروحوا ب 20 مليون، انا ماشي ب سمعت الهضرة؟ هو يشرب الحليب والكاطو وانا ها باش شو كيداير شوف باين بلي تغني شوف. عندك 10 كتارات مجرب من الفرخ ما يحطش. Eh oui. نقولوا الله يهدينا، هذا ما نقولوا، هذا ما نقولوا. الناس هبلت و على بالهم كاع راهم يهضروا. وهذا زعما كيما قال لك هذا عيد وعواشير. راك فاهم؟ ماشي eh oui. المهم les DZ رانا قريب نوصلوا لمدينة تلمسان باذن الله. بغينا نبارطاجيو معاكم، نعاودو نولوا حتى الحموار راهي معايا. ممكن ندخل شوية للجبال، شوية تبدل الجو، يتبدل، تولي الحياة باردة وتولي حياة oui oui حياة oui oui.